على كتف بيت لحم الغربي تمتد نحالين على هضاب ثلاث، محاطة بتلال ووديان وجبال، بلدة وديعة وعصية في نفس الوقت. تبعد نحالين 13 كيلو جنوب غرب مدينة بيت لحم. اسم القرية مستمدة من النحل، حيث أنها اشتهرت لفترة طويلة بتربية النحل، وكانت تسمى أيضا دحالين، أي بلد الرهبان، لوجود الكنائس والأديرة في الفترة البيزنطية بالمنطقة. نحالين من أقدم قرى فلسطين، بيت الأتقياء، والغالب على أهالي البلدة التصوف. ارتفاع البلدة عن سطح البحر من 450 إلى 1020 متر، تقع بين أودية عميقة وتحيط بها قمم جبال عالية. من الواضح من الأبحاث والحفريات وكلام أهل القرية أن هناك احتمال كبير أن تكون قرية نحالين مبنية على أنقاض قرية تاريخية أثرية بدأت ملامحها بالظهور، وأن معصرة الزيتون الرومانية البد والمقبرة الكنعانية هي البداية لاكتشاف هذه القرية. وهنا أصل إلى عين البلد في بلدة نحالين لأخذ قسط من الاستراحة والاستمرار في جولة بأراضي قرية نحالين. أترك لكم التعليق على جمال وروعة هذه البلدة.